السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم تلاميذ الأولى بكالوريا علوم تجريبية وعلوم رياضية. إن شاء الله اليوم غنشوفو نموذج ديال الفرض رقم واحد، خاص بالفيزياء والكيمياء الدورة الأولى. إذا هاد الفرض فيه شي تمارين اللي هما صعاب شيئا ما، خاصة هذا الشكل هذا اللي تشوفو هنا. وبالنسبة لهذا راه مصعيبش، فقط كاين فيه يعني تروا بارتي. البارتي الأولى سي ان بلان انكليني، وهنا واحد جزء دائري، وهنا يعني موفمون اوريزونتال. حنا غنشوفو شوية بشوية. دونك نبداو بلا شيمي 7 نقاط، وبارتي الأولى هي هادي. Une solution de glucose de volume V égale à 250 ml contient une masse M égale à 2 grammes de glucose de formule. هي هادي الفورميل ديالو. إذا هنا السؤال الأول هو quelle est sa concentration massique، يعني شنو هو التركيز الكتلي، وندير sa concentration molaire. Tout simplement la concentration massique c'est la masse sur le volume. La masse هي 2 grammes et on divise par le volume c'est 250 millilitres. Je dois convertir en litres. Donc je dois multiplier fois 10 à la puissance moins 3. Le résultat c'est 8 grammes par litre. La concentration molaire égale à la concentration massique divisée par la masse molaire. بالنسبة للماس مولير ديال الجليكوز راه عرفنا كيفاش نحسبوها، هي تخرج لكم 180. دونك إلا درنا هادي 8 أصلا سي ام 8، وهادي 180 راه حسبتها في السؤال الثاني دابا تشوفوها. اي دونك غنديرو 8 على 180 صافي 0.04 مول باغ لتر. هنا شباب واحد الملاحظة، هنا عطاونا واحد السوليسيون فيها الجليكوز 100%. مفهوم؟ يعني هذيك السوليسيون ديال الجليكوز، ولكن باغفوا يقدروا يعطيونا ان داك واحد السوليسيون فيها غير البورسونتاج ماسيك. مثلا يقول لنا في التمرين لو بورسونتاج ماسيك دو غليكوز اي، يعطيونا مثلا شحال البورسونتاج ماسيك، يعطيونا مثلا 50% ولا 30% ديال الجليكوز. شنو المعنى ديالها؟ الا عطاونا بورسونتاج ماسيك المعنى ديالها ان إلا عطاونا مثلا 30%، بمعنى أن 30 غرام ديال الجليكوز اللي تتكون في 100 غرام ديال داك المحلول. فهم؟ إذا خصنا نديرو علاقة ثلاثية باش نجبدو هاد الإما هادي، ما غنخدموش بجوج في هاديك الحالة. صافي ندوزو للسؤال الثاني. Calculer le nombre de molécules de glucose contenues dans cette solution. Tout simplement, on va utiliser la relation le nombre de molécules égale à la quantité de matière fois la constante d'Avogadro نيشان. وبالنسبة لا كونتيتي دو ماتير راه هي الكتلة مقسومة على لا ماس مولير، و افوغادرو راه عندنا في المعطيات. بالنسبة لا ماس مولير ديال الجليكوز نحسبوها بهاد الطريقة. عندي 6 اتوم دو كربون، دونك 6 فوا 12 باسكو لا ماس مولير d'atomes de carbone c'est 12، دونك 6 في 12. وبالنسبة للهيدروجين عندي 12 فوا واحد هي 12، والأكسجين عندي 6، دونك 6 فوا 16 باسكو chaque atome d'oxygène a une masse molaire 6 grammes par mol. دونك هي هادي في توتال 180. دونك le nombre de molécules c'est 2 la masse M2 sur 180 la masse molaire فوا افوغادرو. افوغادرو هي هادي راه عندنا في المعطيات هي هادي. دونك خرجت لي 6.68 فوا 10 على بيسونس 21 molécules. Partie 2. À température TI, c'est-à-dire la température initiale, ici la pression PI, une bouteille fermée contient un gaz. واحد قنينة مسدودة فيها واحد الغاز، ودرجة الحرارة ديال داك الغاز هي 20، والضغط 1 بار. هذيك القنينة السعة ديالها هي 2 لتر. On considère comme un gaz parfait، يعني داك الغاز غادي نعتبروه ولو considère comme un gaz parfait. علاش؟ باش نخدمو بمعادلات الغازات الكاملة. La densité de gaz X par rapport à l'air ID égale à 0.5517، يعني الكثافة ديالو هي هادي. نمشيو للسؤال الأول. شنو مطلوب؟ écrire l'équation des gaz parfaits avec l'unité de chaque variable d'état. هنايا l'unité عفوا l'équation des gaz parfaits هي PV égale à NRT، وبالنسبة ل P ضروري خصها تكون بالباسكال، وبالنسبة ل V
فهاد العلاقة ضروري خصها تكون بالمتر كوب، وبالنسبة لإن راه بالمول، وبالنسبة للتمبيراتور ضروري خصها تكون بالكيلفن ماشي بالدرجة. وهاد إغ راه تعطيوها لنا دونك هي باسكال فوا المتر كوب ديفيزي باغ مول فوا كيلفن. Calculer le volume molaire Vm du gaz dans ces conditions. Donc, بالنسبة le volume molaire, on sait que la quantité de matière égale à le volume sur le volume molaire. Donc, le volume molaire égale à V sur N. يعني هاد العلاقة معروفة وغنجبدو منها Vm، ولكن هنا تنشوفو معندناش معطيات، خصنا N ضروري خصنا N، وبالتالي إلا بغينا N خصنا نحسبو N من هاد العلاقة وعاد نجيو نعوضوها هنا، والحجم راه عندنا دونك جات شوية طويلة، مفهوم؟ دونك نقدرو نديرو حنا بطريقة أخرى. لو فوليم مولير اشنو هو؟ سي لو فوليم اوكيبي باغ ان مول. ملي تنقولو ان مول سيتادير ان ايكالا واحد مول، هاد ان هادي تتعني واحد، صافي ان مول. دونك نمشيو للعلاقة بي في ايكالا ان اغ تي. الا مشيت درت واحد هدا نبدلو ندير في ام، غنبدل ان بواحد حيت لو فوليم مولير، دونك غندير بي فوا لو فوليم مولير، وهاد ان هادي غنعطيها واحد باسكو لو فوليم مولير سي ان فوليم اوكيبي باغ ان مول، ستادير ان ايكالا واحد مول. دونك الا عوضت هذا بلو فوليم مولير غتكون هاد ان هي واحد، دونك غيبقى لي بي في ام ايكالا ار تي. علاش؟ لان ان تساوي واحد، دونك غنجبدو في ام سي ار تي سور بي، سيتادير في ام ايكالا ار تي سور بي هي هادي معاودة. دونك بالنسبة للتي لا تومبيراتور عندنا 20 درجة، ما خصناش نخدمو بالدرجة، خصنا ضروري نحولو للكلفن، والكلفن إلا بغينا نحولو من الدرجة للكلفن غنزيدو 273.15. كاين اللي تيدير غير 273، ولكن بالنسبة للمعطيات عندنا 273.15. دونك صافي هاد الرقم هذا. وبالنسبة للبريسيون ما يمكنناش نخدمو بالبار، خصنا ضروري باسكال، وهي عندنا في المعطيات واحد بار، دونك غنضربوها في 10 أس 5 باش تولي باسكال. علاش؟ لأن إلا بغينا نحولو من البار للباسكال غنضربو في 10 على بيسونس 5. وبالنسبة لهاد بالمناسبة هاد الدرس هذا راه درتو مشروح بطريقة يعني ماشي غنقول جيدة، وإنما فيه جميع لي زاستيوس اللي تقدر تحتاج في التحويلات ولا في كلشي، وبالتمارين التطبيقية ديالو غادي نحط لكم الرابط هنايا في هاد البلاصة هادي. اللي مازال ما شافوش يحاول باش يضبط هاد الدرس هذا ديال المقادير المرتبطة بكمية المادة، راه مهم بزاف. هنا في ام ايكال، دابا غنديرو التطبيق اخ تي، يعني اخ تي هي 8.31 في لا تومبيراتور هي هادي، et on divise par la pression. La pression il y a 1 fois 10 à la puissance 5. Donc ça fait 0,024 mètres cubes sur mol. Donc هنا لما حسبنا راه يخرج لنا بالمتر كوب على المول. علاش؟ لان هاد العلاقة راه تنستعملو فيها الحجم ضمنيا راه بالمتر مكعب. علاش؟ ملي تنديرو الوحدات العالمية خص هادي تخرجنا بالوحدة العالمية، لأن المتر مكعب هي الوحدة العالمية باغ مول، وحدة عالمية تا هي المول. دونك حنا طالبين منا نحسبوه باش بالليتر على المول. دونك كاينة علاقة بين الليتر والمول، عندنا واحد متر مكعب تيساوي 10 أس 3 لتر، وبالتالي غنمشي لهادي غنحيد متر مكعب، هاد متر مكعب غنطيرها وندير بلاصتها 10 أس 3 لتر، صافي داكشي اللي درت. ها هي 0.024 في 10 أس 3 لتر. دونك ملي تنجيو نضربو هادي في 10 أس 3 زعما بحال ضربناها في 1000، ها هي 10 أس 3 تعطينا 24، وها لتر ها هي والمول ها هي. دونك بكل بساطة سؤال 3، كالكيلي لا كونتيتي دو ماتير ان اكس دي غاز اكس. هداك الغاز مازال معرفناش، دونك حنا نطبقو العلاقة بي في إيكالا ان اغ تي. دونك n égale à RT sur PV. n égale à RT. هنا لا n égale à PV sur RT. PV هنايا غتكون PV الفوق، هنا RT لتحت، غير قلبتهم صافي. دونك غتكون PV الفوق، وبالنسبة لتحت غتكون RT. أنا درتهم هنايا في الحساب صافي، بدلو هادو بدلو ليهم البلايص. دونك بالنسبة ل PV بي راه هي 10 أس 5، وبالنسبة ل V راه عندنا 2 لتر، ولكن هاد العلاقة تنخدمو بها بالمتر مكعب. دونك 2 لتر خصني نضربها في 10 ناقص 3 باش تعطيني متر مكعب. إذا 2 فوا 10 على بيسونس موان 3 ديفيزي باغ
اغ تي قلنا غتكون لتحت، اغ راه هي 8.31 و 293.15. ملي جبنا 293.15 هي ديك 20 درجة غنزيدو عليها 273.15، دونك هي 293.15. دونك خرجت لي 0.082. ونقدرو اون بو utiliser لا فورميل ان ايكال في سور في ام. مفهوم؟ نقدرو نستعملو هاد العلاقة، ما فيها باس حتى هي راه صحيحة. اذا ان تساوي في لو فوليوم راه هو 2 لتر، و في ام خرجت لنا 24 لتر على المول. دونك نديرو 2 على 24 نيشان هي 0.082، نفس النتيجة. ولكن هادي فيها واحد المشكلة، شناهو؟ قد تكون حسبتي مزيان وما حسبتيش مزيان، عفوا، وصدقتي غلطتي في لو فوليوم مولير، دونك لو فوليوم مولير خطأ عندك، وبالتالي غتجيب داك الخطأ وتعاود ديرو هنايا، وبالتالي غتغلط 2 المرات. مفهوم؟ اللهم ندير واحد العلاقة أخرى، قد ندير هادي في الوثائق حتى نتأكد واش مفهوم. دونك هادي لما غديرها غتكون مستقلة على هادي، ما عندهاش علاقة بهادي. تقدر تجيبها صحيحة وتقدر تجيب لو فوليوم مولير خاطئ في السؤال السابق. مفهوم؟ هذا هو اللي كاين. إينونسي لا لوا دو بويل-ماريوت. La loi de Boyle-Mariotte سهل. À température constante et pour une quantité de gaz donnée, le produit de la pression PV occupé par ce gaz reste constant. يعني تيقول لنا هذا بويل-ماريوت هذا إلا كانت درجة الحرارة ثابتة، راه ملي كنديرو الضغط ونضربوه في لو فوليوم تيبقى حتى هو ثابت. يعني خصنا نحفظو هاد النص هذا. on يعني on élève lentement لا تمبيراتور، يعني غنطلعو درجة الحرارة بشوية بشوية زعما لونتومون جيسكا تمبيراتور تي فينال إيكالا 60 دوغري سيلسيوس. يعني القنينة طلعنا درجة الحرارة ديالها بالتسخين ولا بشي حاجة، يعني كانت 20 غنطلعوها تولي 60. هذا هو اللي كاين. Parmi ces grandeurs P, V, T et la quantité de matière, cite ou bien citer celle qui reste constant. يعني ما عرفناش هنايا بين قوسين واش بزاف، واش دونك الا كانوا بزاف ولا وحده الله اعلم، حنا غنشوفو. اول حاجه بالنسبه للتمبيراتور، كانت لا تمبيراتور انيسيال وطلعناها ولات 60، دونك هادي راه ماشي كونستونط، غادي نحيدوها. مفهوم؟ ودائما ملي تنطلعو درجه الحراره راه الضغط تيطلع صافي. دونك ملي تنطلعو درجه الحراره راه الضغط تيطلع، دونك حتى الضغط غادي يكون من بي اي حتى بي اف، هادو بعدا راه تيتبدلو. ولكن بالنسبه لكونتيتي دو ماتير، ديك القرعه ديك الكمينه راه درنا فيها واحد الكميه ديال واحد الماده، حنا ما زدناش شي حاجه اخرى، راه فيها ديك كميه معينه. بحال قلنا الا درنا فيها 2 حبات ديال شي حاجه ديال القمح مثلا، راه ما زدناش باقي الثالثه، راه بقاو غير دوك 2. مفهوم؟ طلعنا غير درجه الحراره، هذا هو المعنى ديالها. دونك لا كونتيتي دو ماتير غيست كونستون. وحتى لو فوليم ديك القنينه راه ما زدناش في الحجم ديالها، راه تبقى كيف ما هي. دونك داكشي اللي تتهز هو اللي تتهز من الداخل، دونك لو فوليوم حتى هو reste constant. Donc les deux grandeurs qui restent constantes sont la quantité de matière et le volume. يعني لو فوليوم انيسيال غيساوي لو فوليوم فينال، وحتى هادي لا كونتيتي دو ماتير انيسيال غتساوي لا كونتيتي دو ماتير فينال. Montrer que PI sur TI égale à PF sur TF. On déduire la valeur de la pression en Pascal. حنا عارفين هاد العلاقة. دونك إلا درنا بي إي في إي، هنا إلا درنا بي إي في إي خصنا نقولو إن إغ تي إي. إن إغ نخليوها حيت متيتبدلوش، هادي راه ثابتة وهادي ثابتة، دونك هادي غنديرو ليها تي إي. وإلا درنا بي فينال في فينال، هادو غنديرو ليها تي فينال، هادو غنخليوهم متيتبدلوش صافي. دونك هاد العلاقة غنجبدو منها إن إغ. إن إغ من هاد العلاقة هي بي إي في إي على تي إي، هي هادي. ومن هادي غنجبدو تا هي إن إغ، يعني غنجبدو ان اغ هنايا ونجبدو ان اغ هنايا. دونك لما جبدنا ان اغ هنا وجبدنا ان اغ هنا، هاد ان اغ راه هي هادي، دونك هادي تتساوي هادي، وبالتالي هاد التعبير هذا غيساوي هذا. هادشي اللي بغينا. دونك هاد التعبير هذا غيساوي هذا. علاش؟ لان ان اغ تتساوي ان اغ، وبالتالي هادشي هذا غيساوي هادشي هذا. دونك هذا غيساوي هذا، ها هما. وتيبان لينا في فينال مع في انيسيال غنختزل بهم. علاش؟ لان بحال قلنا في انيسيال يساوي في فينال،
يعني غنختزل بيهم بحال. دونك الا اختزلناش غتبقى هنا بي اي على تي اي، وهنا بي فينال على تي فينال. حنا مونطرينا العلاقة بكل بساطة. وهنا ديدويغ لا فالور دو لا بريسيون فينال. لا بريسيون فينال من هاد العلاقة، بريسيون فينال تتساوي بي اي على تي اي، وهاد تي فينال غنجيبوها هنا. صافي غتولي بي فينال يساوي تي فينال فوا بي اي على تي اي من هاد العلاقة هادي. وغنديرو تطبيق عددي. بالنسبة للتي فينال راه هي 60 دوغري، هي هادي 60 دوغري، غنزيدو عليها 273.15، دونك غتعطينا هي 333.15. بالنسبة ل 60 دوغري نزيد عليها 273.15، وغنضربو في بي اي. بي اي هي واحد بار اللي هي 10 أس 5 باسكال، وغنقسم على تي اي. تي اي هي ديك 20 درجة، ونزيدو عليها 273.15، هي هادي. حاولوا تعاودوا الحساب، غنغلط في الكالكول. انا خرجت لي هاد القيمة هادي. parmi ces deux gaz، يعني عندنا واحد 3 غاز، عندنا واحد 3 غاز H2O2 لو ميثان. شكون هو اللي مستعمل في هاد القنينة هادي؟ حنا عطاونا كمعطى في الاول الكثافة، وحنا عارفين بلي الغاز راه كاينه ديال الكثافة تساوي الكتلة المولية على 29. هادي علاقة ديال الغازات، مفهوم؟ دونك الا بغيت الكتلة المولية غندير دي مضروبة في 29، هي 29 في دي. وبالنسبة دونك ام تساوي 29 في 0.5517، خرجت لي تقريبا هي 16 غرام باغ مول. وعندي هاد الغاز وهذا وهذا، صافي. دونك غنشوف اين واحد فيهم هاد الكتلة المولية هي ديالو. اذا الاكسجين ما يمكنش، حيت O2 فيه جوج ديال الاكسجين، كل وحدة عندها 16، دونك راه خص تكون 32. فهم؟ الكربون كل وحدة عندها 12، ياك؟ واخا نشوفو الهيدروجين كل وحدة عندها واحد، دونك جوج ضرب الهيدروجين غيكون جوج غرام بار مول. بقى لنا الميثان نحسبو فيه وحدة ديال الكربون، هي 12، ها هي 12، وفيه 4 ديال الهيدروجين، 4 ديال الهيدروجين كل وحدة عندها واحد هي 4، دونك 12 زائد 4 هي 16. صافي مزيان. دونك هي هادي، وبالتالي غيكون هاد الغاز اللي استعملنا راه هو الميثان. صافي. دابا غندوزو للتمرين الاول في الفيزياء. عندنا حاولوا تقراو التمرين باش ما نضيعش الوقت. هنا اسكو بو كونسيديري لا شارج كوم ان سيستيم pseudo isolé mécaniquement. Justifie votre réponse. C'est quoi un système pseudo isolé؟ كاين عندنا سيستيم ايزولي ميكانيكمون، وكاين سيستيم بسودو ايزولي. اشنو المعنى ديال بسودو ايزولي؟ شنو المعنى ديال ايزولي؟ ايزولي هو اصلا ما كاينش، يعني واحد الجسم اللي هو ايزولي راه ما كاينش، يعني شي جسم ما مطبق عليه حتى شي قوه، ما كاينش. واضح؟ وتنقولوا بسودو ايزولي هو داك الجسم اللي مطبقين عليه القوى، ولكن المجموع ديالهم تيساوي صفر. اذا هادشي تيقولوا شكون؟ مبدا القصور، برانسيپ دينيرسي. وكيفاش تنعرفوا واحد الجسم واش بسودو ايزولي؟ الا كانت عنده سرعه ثابته وخاضع للقوى راه تنقولوا سي ان سيستيم بسودو ايزولي. علاش؟ لان المجموع ديال القوى تيساوي صفر. دونك الا جمعنا القوه ديال بي مع ديال تي اللي مطبقين على هاد الجسم، هاد لا شارج هادي، راه تيساوي صفر. علاش؟ لان عطاونا لا فيتاس كونستانت. دونك غنقولوا سي ان سيستيم بسودو ايزولي. appliquer le principe d'inertie, trouver que t égale à p. بالنسبة للبرانسيب دينيرسي عندنا لا فيتاس كونستانت تيقول راه مجموع القوى تيساوي صفر. هذا هو البرانسيب دينيرسي. دونك les forces agissantes sur la charge sont T et P. Donc je fais la somme égale à 0 égale à vecteur nul، يعني P زائد T égale متجه منعدمة. وغادي نجيب واحد المعلم، نختار واحد المعلم هنا، ها هو Y وهذا X وهذا O. صافي مزيان. دونك جو في لا بروجيكسيون سور او اي. ما غنديرش لا بروجيكسيون على او اكس، علاش؟ لان هادو متعامدين مع او اكس. الا درت لا بروجيكسيون غيمشيو بجوج. غندير لا بروجيكسيون على او اي. مفهوم؟ انت عندك لو شوا. انا اختاريت او اي موجه نحو الاعلى، تقدر انت يكون موجه نحو الاسفل، ما كاين حتى مشكل، غير خصك تحترم الاسقاطات. دونك سي جو في لا بروجيكسيون دو تي هي هادي، بغيت ندير ليها الاسقاط على او اي،
راه متوازيين. ملي تندير اسقاط ديال واحد المتجهات قوة على واحد المعلم موازي لها راه تتبقى هي نيت، غير تنحيدو ليها متجهة. دونك ها هي نحيد ليها متجهات بقات تي. ولكن ملي ندير الاسقاط ديال بي وهادي نحو الأعلى وهادي نحو الأسفل وموازين، ملي تيكونو موازين وعندهم منحنى متعاكسين تندير ناقص، صافي ناقص بي. دونك لا الصوم إلا درت الإسقاط ديال صفر راه هو صفر من طبيعة الحال، دونك غتبقى لي ناقص بي زائد تي إيكالا زيرو. دونك بي راه تساوي تي، حيت إلا درتي واحد العدد نقص منو واحد ويعطيك صفر يعني راه تيتساواو. En considérant le poids de la corde est négligeable, montrer que t' égale à t. شوف بالنسبة لهاد السؤال شباب، هاد السؤال شوية صعيب. علاش؟ لأن إلا بغينا نمونطريو رياضيا راه خصنا الحساب بزاف، وخصنا ندخلو شي علاقات ديال البكالوريا. المهم هاد الخيط هذا يعني شاد واحد لا شارج ياك، وهاد الخيط راه نفسو هو هذا اللي هابط من هاد لابولي، هاد البكرة هادي، مفهوم؟ دونك تنشوف غير واحد الجملة تنقلبو عليها في التمرين. هنا ما معطياش ماشي مشكل غادي نخدمو بها. واحد الجملة تيقولو بلي الخيط غير قابل غير مدود، غير مدود بالفرنسية inextensible، صافي inextensible، بمعنى ماشي بحال شي لاستيك مثلا تيتجبد. إلا كان هذاك الخيط غير مدود فإن هاد القوة هادي راه هي هادي، حيت نفس الخيط، راه نفس الخيط، راه مكاين داكشي باش تيجر هذا الفوق باش نطاندي من الفوق راه هو نيت، مفهوم؟ نتوما غتكتبو غير هاد الجملة، غتقولو لو فيلي inextensible دونك تي بريم إيكال تي، بوان فينال. هنا ندوزو للسؤال 4. sachant que la poulie tourne avec une vitesse angulaire constante، هاد البكرة هادي تدور بواحد السرعة ثابتة، واحد السرعة زاوية ثابتة. montrer que l'expression de la valeur de la force F est F égale à R sur L fois mg و ندير sa valeur. واخا هنا عندنا لا فيتاس اونغولير كونستانت، يعني غنقولو راه هاد البكرة في توازن. دونك إلا كانت في توازن راه لا سوم دي مومون هو مجموع العزم دي فورس اكستيريور اجيسونت سور لا بولي اي نول. مجموع العزم يساوي صفر، صافي. حنا غنجيو نختارو واحد المنحى موجب. علاش؟ لأن أصلا هذا هو المنحى الدوران، حيت هاد القوة هادي بحال الدلو، ملي تنطلعو الماء من البير ولا شي حاجة تنستعملو ديك المانيفيل، يعني تندورو باش يطلع الماء مثلا من البير، هي هادي. دونك اصلا حنا تندورو في هاد المنحى، دونك راه المنحى الموجب هو هذا. دونك العزم ديال اف كاينه هاد القوة هادي، دونك لي فورس اجيسونت سيغ لا بولي، وكاين قوة ديال محور الدوران اللي سميتها ار، وكاين قوة ديال الوزن ديال لا بولي اللي سميتها بي، وكاين القوة ديال تي بريم. هاد الخيط هذا راه تا هو مطبق عليه قوة. دونك هاد لا سوم ديال لي مومون اي نول. دابا غنجيو بالنسبة لو بي، لو مومون دو بي et le moment du R ce sont deux moments qui sont nuls. علاش نول؟ لأن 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 محور، لأن خط التأثير ديالهم تيتقاطع مع محور الدوران. غنقول واحد الجملة car leur droite d'action se coupe avec l'axe de rotation. إذا بي منين دايزة بي راه بي غدوز من هنا وتنزل، دونك تتقاطع مع محور الدوران. وبالنسبة لإغ تا هي راه داك الاحتكاك ديال محور الدوران هو إغ، دونك راه تتقاطع مع محور الدوران، دونك العزم ديالهم تيساوي صفر. تهنينا منهم. بقات ليا دابا ام ديال اف وهذا ام ديال تي بريم لا سوم إيكالا زيرو. دابا غنحسب كل واحد بوحدو. بالنسبة للعزم شنو هو العزم؟ تنشوفو القوة، تنشوفو خط التأثير ديالها، وتنديرو الإسقاط على محور الدوران. دابا ها هي القوة هي هادي، وخط التأثير ديالها هو هذا، تندير الإسقاط على محور الدوران، دونك غتكون هي المسافة هي هادي، وتنضربو في شدة القوة، وتنشوفو واش ديك القوة تتجر في المنحى الموجب ولا في المنحى السالب. دونك المنحى الموجب هو هذا، دونك وهادي تتجر في المنحى الموجب، دونك غنديرو ليها زائد، صافي ما نكتبو والو. تنديرو المسافة بينها وبين محور الدوران فوا شدة القوة، شدة القوة هي اف، والمسافة هاد المسافة من او حتى لأ راه هي ال، صافي. وبالنسبة لتي بريم هي أصلا تتجر في المنحى المعاكس، يعني هو منحى الدوران، هادي في المنحى السالب، وبالتالي غنديرو واحد ناقص، وتنضربو شدة القوة تي بريم
فوا المسافة بين خط التأثير ديال هاد القوة اللي هو هذا، هو ذاته بنقاط متقطعة، مع محور الدوران. المسافة هي هادي اللي هي إغ صغيرة، صافي تي بخيم فوا إغ صغيرة. دونك غنهز هادي ونديها لليمن ونحيد ليها ناقص تولي تي بخيم فوا إغ. وأنا بغيت نجبد أشنو، بغيت نجبد أشنو بغينا نمونطريو إف. دونك غنجبد إف، غنقسم هنا على إل ونقسم هنا على إل. دونك غندير إف تساوي تي بخيم إغ سور إل. ولكن بالنسبة ل إم جي مازال مبانتش لينا. تو سامبلومون بالنسبة ل تي بخيم، هاد تي بخيم هادي، هاد تي بخيم راه تتساوي تي، مونطريناها في الأول. وبالنسبة لتي راه تتساوي بي، إذا تي بخيم تتساوي تي كاينة في السؤال اللي قبل هذا. وفي السؤال الأول ولا الثاني ولا معقلتش راه مونطرينا بلي تي تتساوي بي. إذا هادي تتساوي هادي، هادي تتساوي هادي، وبالتالي هادي راه تتساوي هادي. وشنا هي هادي؟ راه هي ام جي. صافي غنحيدو هاد تي بخيم ونديرو بلاصتها ام جي، وحنا مونطرين العلاقة اللي طالبين. وهنا غنحسبو سا فالور، يعني غنحسبو القيمة ديالها. إلا بغينا نحسبو القيمة ديالها بالنسبة لام جي غنديرو 20 كيلو حيت كاينة في التمرين، ونضربوها في جي هي 10. وبالنسبة للشعاع راه هو 20 سنتيمتر، 20 سنتيمتر غنقسمو على 100 هو 0.2. وبالنسبة لإل راه هي 100 سنتيمتر، 100 سنتيمتر هي 1 متر، 100 سنتيمتر هي 1 متر، صافي هي واحد. دونك هي 40 نيوتن. دابا غندوزو لسؤال 5. Quel est le travail effectué par la force F quand la manivelle effectuée 10 tours. حنا بالنسبة لو ترافاي في الدوران تنديرو ترافاي تساوي العزم فوا دلتا تيتا. العزم فوا دلتا تيتا. شنو هو العزم ديال اف؟ راه شفناه قبيله هو اف فوا ال، يعني شدة القوة في المسافة بينه وبين محور الدوران اف فوا ال فوا دلتا تيتا. دلتا تيتا كاينة واحد العلاقة، دلتا تيتا تتساوي جوج بي فوا ان، تتساوي جوج بي فوا عدد الدورات. تو سامبلومون نحيد هاد دلتا تيتا وندير بلاصتها جوج بي فوا ان. دونك الترافاي غيولي اف، ها هي اف وها هي هادي ال هادي، ودلتا تيتا غنعوضها بجوج بي فوا ان. وبالنسبة لهادي اف راه حسبناها هي 40، وبالنسبة ل راه فيها واحد 100 سنتيمتر اللي هي واحد متر. وبالنسبة لجوج بي ها هي جوج بي، هاد جوج بي هادي ها هي. وبالنسبة لعدد الدورات ان هو 10، ها هي 10. أنا حسبت وخرجت لي هادي، نقول لكم أنا حسبت وخرجت لي هادي. زعما راه ممكن تعاود الحساب وتلقى هادشي خاطئ، عادي جدا. دونك عاودو الحساب. Démontrer que le travail du poids de la charge WP égal à moins W ديال F. واخا أول حاجة الترافاي ديال البوا ديال لا شارج، الترافاي بصفة عامة ديال لو بوا تساوي يا إما زائد ام جي اش ولا ناقص ام جي اش. صافي. دونك بما أن لا شارج طالعة الفوق يعني غادا الفوق ولو بوا تيجر لتحت، دونك غيكون شغل مقاوم. دونك خصنا نديرو ناقص ام جي فوا اش. صافي مزيان، هنا غتركزو معايا مزيان. بالنسبة لاش تخيلو معايا تندورو هاد لا مانيفيل بحال تخيلو البير، ملي تنبغيو نطلعو الماء من البير تكون واحد لاكورد، واحد الحبل، وداك الحبل تيتلوى مع واحد الاسطوانة. إذا كل ما إلا كنا طلعنا هاد لاشارج ب10 مترو، راه 10 مترو ديال الحبل غدور لينا في ديك الأسطوانة. مفهوم؟ يعني 10 مترو ديال الخيط غتتلوى في ديك الأسطوانة. كنا طلعناه ب20 مترو، راه 20 مترو غادي يتلوى هنايا. صافي مزيان، هادشي دابا فهمناه. واخا هاد اش راه هو اس. شنو هو اس؟ هو طول القوس، تنقولو طول القوس يعني شحال ديال لاكورد غادي تتلوى لينا هنايا. حنا تنقولو اس طول القوس. واخا ولا بغينا نعرفو شحال ديال لاكورد تلوات لينا هنايا تنديرو اس يساوي اغ فوا تيتا، يعني الأفصل المنحني يساوي الشعاع فوا أفصل الزاوية. علاقة. وبالنسبة لإغ هو هذا تيتا، دلتا تيتا راه هي جوج بي فوا ان، يعني جوج بي فوا ان يعني في هاد 10 دورات. صافي نيشان. إذا اش راه تساوي اغ فوا جوج بي فوا ان. ديك المسافة باش طلع هذا راه غتتلوى لينا هنايا. وإلا بغينا نعرفو شحال الطول ديال داك الحبل اللي تلوى في هاد الأسطوانة هادي تنديرو هاد العلاقة.
وغنجيو هنا لو ترافاي دو بوا يقال موان ام جي، ام جي فوا اش. وشنا هو اش؟ غنعوضو بهادشي، دونك غيولي موان ام جي ار فوا دو بي فوا ان. واخا مزيان. هنا شوف معايا مزيان، عندك ام جي ار، ام جي ار. غنشوف كيفاش غندير ليها هاد ام جي ار، كيفاش غنحيدها. ها هي جوج بي هي هادي وها هي هادي ان بقات. دونك هاد ام جي ار شوف منين غنجيبوها، واخا رجعو معايا شويه اللور. هي هادي شوف معايا، عندنا هنا ام جي ار اش تتساوي؟ تتساوي اف فوا ال. صافي غنمشيو هنا نحطوها. دونك هاد ام جي ار هادي، ام جي ار تساوي اف فوا ال. هاد ناقص راه كاين اصلا، هاد ام جي ار غنحيدها وندير بلاصتها اف فوا ال وهادشي غيبقى. واخا لما درنا دابا اف فوا ال فوا دو بي فوا ان، شوفوا معايا هنا اف فوا ال فوا دو بي فوا ان، ها هي اف فوا ال فوا دو بي فوا ان، راه هو الشغل ديال اف. صافي الشغل ديال اف، وغنحيد هاد اف فوا ال فوا دو بي فوا ان وندير بلاصتها الشغل ديال اف وهاد ناقص. صافي حنا مونطرينا هادشي اللي بغا. سؤال 7، calcule la puissance de la force P، يعني و لا puissance de la force F. بالنسبة لا puissance في الدوران هادي، ها بغينا لا puissance ديالها تنديرو العزم فوا اوميغا تو سامبلومون. وبالنسبة للعزم ديال اف راه هو اف فوا ال، حنا راه عرفنا كيفاش جبدناه فوا اوميغا السرعة الزاوية. السرعة الزاوية راه هي السرعة الخطية مقسومة على الشعاع. صافي السرعة الخطية مقسومة على الشعاع. واخا السرعة الخطية منين غنجيبوها؟ حنا عرفنا شحال باش غادا هاد لاشارج، ديك السرعة باش غادا هاديك لاشارج هادي راه هي باش غادا واحد النقطة. مثلا تخيلو معايا واحد النقطة ام غنديروها هنا في هاد البلاصة هادي. الا كانت هاد لاشارج غادا بجوج متر بار سكوند، راه ديك النقطة تا هي غتكون غادا بجوج متر بار سكوند. هي السرعة ديال النقطة من محيط هاد القرص هذا، مفهوم؟ دونك اوميغا راه هي في على ار. واخا بالنسبة ل اف راه هي 40، وبالنسبة ل ال راه هي واحد اللي هي 100 سنتيمتر قسمناها على 100 باش تعطي واحد. وبالنسبة ل في راه هما عطاوها 0.62 باش غادا هاد لاشارج راه كاينة في المعطيات، مقسومة على ار راه تا هو 20 سنتيمتر، غنقسموه على 100 غيولي هو 0.2 ونحسبوه. انا خرجت لي 124 واط، 124 واط. واخا قدرة. دابا غنمشيو لو بوا، لو بوا انا نحسبوا القدره ديال لو بوا. غنديروا لو بوا حيت دابا كاين عندنا الازاحه في هاد البارتي هادي. لا بيسونس ديال لو بوا تتساوي بصفه عامه القدره شنو هي؟ تتساوي متجهات القوه فوا متجهات السرعه. هذه هي القدره. القدره تنحسبوا بهاد العلاقه هادي. دونك الا بغينا نحيدو متجهات تنديرو بي وهذه في، ولكن تنضربو في كوسين الزاويه بيناتهم. شوفوا معايا متجهات السرعه تكون مماثله للمسار هي هذه، ولكن المتجه بي راه هي هادي. دونك شحال الزاوية بيناتهم؟ راه هي هادي. الزاوية بيناتهم هي هادي كلها، شتوها هي ضبيطة، هي هادي كلها. شحال هي؟ 180. صافي دونك غندير بي راه هي ام جي و في راه هي هادي كوسينوس 180. ام فوا جي هي 20 وغادي نضربوها في جي هي 200، وبالنسبة لفي 0.62، وبالنسبة لكوس 180 على حاسبة دونك غتخرج ليك ناقص 124 واط قدرة. يعني بكل بساطة راه باينة من الشكل، يعني السرعة غادا في هاد المنحى والوزن راه في المنحى المعاكس، إذا القدرة غتكون سالبة. سؤال التمرين، عفوا التمرين الأخير في الفرض هو هذا، يعني هو ساهل بزاف. هنا دوني لو بيلون دي فورس ابليكي سيغ لو سوليد. أول حاجة مننساوش البارتي الأولى هي أبي. البارتي الأولى أبي الطول ديال أبي هو 4 متر و ألفا 30، وهنا لي فروتمون سون نيغليجابل. صافي غنمشيو ديريكت نجاوبو. دوني لو بيلون دي فورس يعني جرود القوى. أول حاجة سيستيم إتوديي، المجموعة المدروسة هي الجسم اس هذا، وغنقولو له سوليد اس سومي أ يخضع الجسم اس إلى، من طبيعة الحال كاينة القوة ديال الوزن ديالو بي سون بوا، وكاينة اغ لا رياكسيون دي بلون انكليني، يعني مطبق عليه واحد لو بلون هذا والوزن ديالو كاينين جوج.
السؤال الثاني calcul le travail du poids des solides S quelle est sa nature. واخا نحسبوا لو طرافاي كيف ما قلت لكم سابقا. الطرافاي ديال لو بوا ما فيهش مشكل، كنديرو ام جي اش. الا كان نازل كندير زائد، كان طالع كندير ناقص. دابا هاد الجسم نازل غندير زائد ام جي اش. وشكون هو اش؟ هو الفرق في الارتفاع بين البلاصه فين كان والبلاصه فين غيوصل ليها. يعني ماشي شغلنا حنا في الطريق اللي داز منا ولا شي حاجه، غير واش كان في هاد العلو هذا. مثلا كان في الدار مثلا في ليطاج الثاني وتيطلع لك شي حد من الشرجم، وملي ينزل عندك راه ماشي شغلك انت منين داز، واش دخل البيت عاد خرج لبس حوايجو عاد جا عندك ولا شي حاجه، يقدر يبقى مسركل في الدار تيوصل عندك. اللي تيهمك انت هو انك غتشوف الارتفاع ديال داك الشرجم على سطح الارض بلاصه فين تجي انت. هذيك هي المسافه اش. صافي واضح. دونك هنا حتى لهنا واضح هي اش. واخا هنا تيبان لي سينوس ديال الفا هو الضلع المقابل اللي هو اش على الوتر هو اب بي. دونك الا بغينا اش هو سينوس الفا فوا اب بي، او بي فوا سينوس الفا، او تيتا عفوا. انا درت تيتا هنايا الفا المهم الفا. صافي الفا درت هنايا الفا ودرت هنا تيتا، واخا ماشي مشكل هنا الفا. دونك لو ترافاي ايكال بليس ام جي فوا اش غندير اب بي فوا سينوس الفا. هنا راه بدلو تيتا بالفا. صافي وغادي نحسب بالنسبه للام هي 50 والجي راه هي 10، وبالنسبه لهذا بالنسبه ل ابي راه هي 4 متر، وبالنسبه لسينوس تيتا هي سينوس 30. صافي سينوس 30 راه هو 0.5 بلا ما تبقاو ديروا على حسيبه فهادي 0.5. 500 في 10 في 4 هي 40، ولا ضربنا 50 في 40 هي 2000. 2000 في 0.5 هي 1000. واضح. اذا هذا مكان. واحد الحاجه اخرى تقدروا تحسبوا هاد لو طرافاي، ديروا لو طرافاي ايكال لو فيكتور بي مضروبه في لو فيكتور اب بي، وغتحيدوا المتجهات وغديروا بي فوا اب بي فوا كوسينوس الزاويه بين بي و اب بي. الزاويه بين بي و اب بي هي هاد الزاويه هادي غتكون هي 60، لان هادي 90 هادي 90 وهادي 30. 90 زائد 30 هي شحال؟ هي 120، وبقات لينا 60 باش نوصلو 180. دونك الا بغيتي تحسب تقدر دير هي ام جي فوا اب بي فوا كوسينوس 60 غتلقى نفس النتيجة. واحد 3 calcul le travail de la force R exercé par le plan incliné. هنا ما كيلي سا ناتور نسيت ما درتهاش هنايا. لا ناتور شنو هي لا ناتور ديال هاد لو طرافاي؟ سي ان طرافاي موتور، حيت لأنه كبر من صفر. دونك سي ان طرافاي موتور، دونك شغل محرك. calcul le travail de la force R. إذا أول حاجة لي فروتمون سون نيجليجابل، يعني احتكاكات مهملة، راه R تتكون عمودية على السطح. وإلا كانت شي قوة عمودية على متجه ديال الانتقال راه تيكون الشغل ديالها صفر. دابا لا troisième partie trouver l'expression du travail du poids de B à M. يعني ملي غيمشي الجسم من B حتى ل M غنجبدو لو طرافاي ديال لو بوا. اذا لو طرافاي دو بوا تنديرو ام جي اش. بما ان الجسم نازل يعني كان في شي حاجه طالعه وهابط شي حاجه نازله، راه نازل، دونك كنديرو زائد ام جي اش. و اش شنو هو؟ كان هنا في هذا الارتفاع كيف قلت لكم قبيله، مثلا يقدر يطلع لك شي واحد من الشرجم، هذا هو الشرجم وانت واقف هنايا، وغتقول ليه نزل عندي، غادي ينزل مع الدروج ويتسركل حتى الاخر ويجي عندك. هذه هي باش تعقلوا عليها. صافي دونك انت اللي تيهمك هو فين كان، وملي يوصل عندك تشوف داك الارتفاع. هذا هو الاش. بالنسبه لو بوا فقط. واخا مزيان كيفاش غنديرو نجبدو هاد اش؟ شنو غنديرو؟ غنكملو هنايا هاد المسافه نسميوها دي، وهاد المسافه كلها من هنا من بي حتى لهاد النقطه او راه هي اغ. علاش؟ لان هاد الجزء دائري، وهذا راه شعاع، وهذا راه شعاع، وهذا راه شعاع. واضح. دونك من هنا لهنا راه هو اغ. واخا وهاد الزاويه هادي راه هي هادي ثيتا، بحال زاوية معرفت متناظرة ولا معرفت سميتهم، معليش المهم هادي راه تتساوي هادي.
واخا عندنا سينوس ديال تيتا، هاد تيتا هادي السينوس ديالها تيساوي الضلع المقابل اللي هو هاد دي مقسوم على الوتر هو هذا، هو اغ صغيرة. صافي. دونك دي، هاد دي هادي تساوي سينوس تيتا فوا اغ، دي تساوي سينوس تيتا فوا اغ، هي هادي. من هاد العلاقة هادي جبدت دي. واخا وعندي واحد العلاقة أخرى اش إيكالا اغ موان دي، هاد اش هذا تيساوي هاد اغ كلها ونقصو من هاد دي. صافي نيشان. اغ موان دي، إلا درتي اغ موان دي ودي راه هي اغ فوا سينوس تيتا، غدير اغ موان اغ سينوس تيتا، حيت دي هي اغ سينوس تيتا، دونك غتخرج ليك هي اغ عامل لي واحد ناقص سينوس تيتا. وبالتالي لو ترافاي يقال ام جي فوا اش، وشكون هو اش؟ هو اغ عامل لي واحد ناقص سينوس تيتا، دونك هي ام جي فوا اغ عامل لي واحد ناقص سينوس تيتا، حنا مونطريناها. ديدوير لا فالور دو ترافاي دو بوا دو بي اس سي. واخا شوفوا معايا مزيان، قال لك ديدوير، حنا بغينا غير نستنتجو. لاحظ معايا، لما غادي يكون الجسم هنا غتكون واحد تيتا، ولكن لما غيوصل سي ما غتبقاش ديك تيتا، غتساوي صفر، حيت اصلا ما كايناش. وبلا فاش كان هنا راه كاينه تيتا هي هادي، ولكن لما غادي يوصل نقطة سي ما غتكونش تيتا، غتساوي صفر. دونك ناخدو هاد العلاقة هادي نعوضو تيتا بصفر، حيت ملي غنمشي من بي حتى لام، من بي حتى لام كان ديك الساعة تيتا، ولكن ملي غادي يوصل لسي من بي حتى لسي غتكون تيتا تساوي صفر، غنعوضوها بصفر. سينوس ديال صفر هو صفر، واحد ناقص صفر هو واحد، واحد فوا هادشي هو هادشي هذا. صافي نيشان. دونك غيساوي ام جي ار. لا ناتور ام راه بوزيتيف و جي راه بوزيتيف و ار بوزيتيف، دونك غيكون بوزيتيف، دونك غيكون سي ان ترافاي موتور. صافي حتى هو سي ان ترافاي موتور. ولا طريقة أخرى شناهي؟ غدير لو ترافاي ديال لو بوا يساوي ام جي اش، وشكون هو اش؟ هو هاد المسافة هادي اللي هي ار نيشان، غير حيت قالوا لنا هنا ديدوير، دونك غندير واحد الطريقة ديال ديدوير. دونك سي ان ترافاي موتور. كالكولي لا فالور دو لارك سي دي، سي بي عفوا، بالنسبة لطول القوس، طول هاد القوس هذا تيساوي الزاوية ار تيساوي بعدا الشعاع فوا تيتا، طول القوس اللي هو سي بي يساوي ار فوا تيتا، ار هي هادي و تيتا راه هي بي على جوج، هي 90 درجة فوا بي على جوج، دونك خرجت 0.78 متر. تروازيام بارتي هنا، هاد لابارتي هادي فيها الاحتكاكات. واخا معليش قراو هادشي هذا. recouper la partie CD et représenter les forces appliquées sur l'eau solide. واخا مزيان. بالنسبة لهنا كاين الاحتكاكات، أول حاجة نمثلو بي واخا، وبالنسبة ملي تكونو عندنا احتكاكات تنديرو واحد لا كومبوزونت نورمال وتتشد من هاد الخط الكحل هذا، ماشي من مركز الثقل. لاحظوا معايا، بالنسبة لبي راه شادة من مركز الثقل، ولكن هي غتشد من التحت. ما عندناش دابا السلم غنرسموها عادي وتكون عمودية اغ ان، سميتها لا كومبوزونت نورمال. وكاينة وحدة تا هي شادة من هاد النقطة هادي وتترجع في منحى معاكس لمنحى الحركة غادا هنا، دونك هي غتمشي هنا، سميتها اغ تي لا كومبوزونت طونجونسيال، ولا سميتها فورس دو فروتمون. صافي. وعاد تنديرو دابا اغ بحال غنكملو هذا باش يكون متوازي الأضلاع. صافي هاكا متوازي الأضلاع، حيت ما عندناش هاد الزاوية هادي، دونك غنرسمو عادي بشكل عادي. دونك هذا هو الشكل السؤال. calculer le travail de la force F durant CD. واخا لا فورس F الترافاي ديالها هو F فوا سي دي، حيت غيمشي من سي حتى لدي، دونك هو F فوا سي دي فوا كوسين الزاوية بيناتهم. الزاوية بيناتهم بين سي دي و F راه هي بيتا، راه كاينة أصلا. وغنديرو التطبيق على هادي راه فيها بيتا 45، دونك خرجت ليه هاد النتيجة هادي. شوفو نتوما واش داكشي اللي خرج لكم. سؤال 3-3. Calcule le travail de la force de frottement F durant CD. On déduire son intensité. واخا شباب بالنسبة لهنا باش نحسبو ترافاي، شوفو معايا، باش نحسبو ترافاي راه تنستعملو فيه لانتونسيتي، ولكن هما قالوا لنا حسب ترافاي عاد ديدوير لانتونسيتي، دونك ما غنديروش العلاقة العادية، نفكرو فشي حاجة أخرى.
الحاجة اللي تتبان منطقية بما أن لا فيتاس كونستونت راه مجموع القوى تساوي متجه منعدمة، وإلا كان مجموع القوى تساوي متجه منعدمة راه حتى مجموع الأشغال يساوي صفر. صافي هذه قاعدة. دونك مجموع ديال الأشغال تساوي صفر، وعندنا أصلا الشغل ديال اف، هادي الشغل ديال اف، آه لا ماشي ديال اف، ديال ار ان. هانتوما شوفو عندنا بي وعندنا ار وعندنا اف، هادو هما القوى اللي مطبقين على هاد الجسم هذا. صافي هما اللي مطبقين على هاد الجسم. دونك بي زائد الشغل ديال بي زائد الشغل ديال ار زائد الشغل ديال اف يساوي متجه منعدم. واخا بالنسبة لبي الشغل ديال بي تيساوي صفر. صافي مفهوم علاش الشغل ديال بي تيساوي صفر؟ علاش؟ لأنه سي ان ديبلاسمون فيرتيكال. ملي تيكون عندنا ديبلاسمون هوريزونتال، عفوا ماشي دي فيرتيكال، هنا هوريزونتال، ملي تيكون ديبلاسمون هوريزونتال الشغل ديال الوزن راه ما تيخدمش ديك الساعة صفر، غيبقى ليا غير الشغل ديال ار زائد الشغل ديال اف يساوي صفر. وبالنسبة لار، هاد ار هادي راه تتساوي ار ان زائد اف. صافي، والشغل ديال ار ان راه تا هو عمودي، اذا غيساوي صفر. دونك غيبقى ليا الشغل ديال ار تيساوي الشغل ديال اف صغيرة، هي هادي اللي درت الشغل ديال اف زائد الشغل ديال ار زائد الشغل ديال اف، هذا اف هادي، والشغل ديال ار راه هو الشغل ديال اف مينيسكول فورس دو فروتمون. دونك غنجيبو هادي تساوي هادي نديوها لهنا تولي ناقص. صافي، دونك وهادي راه حسبناها اصلا هي ناقص ديال هادشي هذا. علاش؟ لان بي راه تساوي صفر اصلا هاد بي هادي. صافي، من جهة اخرى كون بغينا نحسبوه بطريقة عادية غنديرو الشغل ديال اف يساوي اف فوا سي دي، يساوي اف فوا سي دي فوق السينوس الزاوية بيناتهم شحال هي؟ 180. دونك غنجبدو هاد اف هادي من هاد العلاقة، اف تساوي الشغل ديال اف مقسوم على سي دي فوق السينوس 180. وبالنسبة للشغل ديال اف راه لقيناه، وبالنسبة لسي دي راه فيها 5، وبالنسبة لكوس 180 على حاسبة، دونك خرجت لي 70.71 نيوتن. Trouver l'intensité de la force R I، يعني بحال لا مونطري غنمونطريو هادي الشباب. بالنسبة لهاد العلاقة خصنا نكونو ضابطينها، كاينة في السانكيام. عندنا ار تتساوي ار ان اس 2 غاسين ديال ار ان اس 2 زائد ار تي اس 2، وعندنا لو كوفيسيون دو فروتمون يساوي ار تي سور ار ان. هادي علاقة، وبالتالي هادي غادي نعملو هنا ب ار ان اس 2. الا عملنا ب ار ان غيولي واحد هنا، ولكن هادي خصنا نقسمو على ار ان اس 2 حيت عملنا بها. ها هي قسمت على ار ان اس 2، الا نشرتي هادشي غترجع لهادي. صافي، دابا لما عملت غادي نخرج هادي حيت عندها اس 2 غتخرج، غتمشي ليها اس 2 ها هي خرجت. وهاد ار تي اس 2 على ار ان اس 2 هادي، هاد هي خديو اس 2 على ار ان اس 2 راه هي ك اس 2، حيت الا درتي هنا اس 2 ودرتي هنا اس 2 غدير هادي اس 2، دونك هي ك اس 2. عقلوا لي على هادي، عقلوا على هادي ار تساوي ار ان فوا غاسين دو 1 بلس ك على بيسونس 2. ومن جهة أخرى دابا بقات لينا ار ان، واخا شوفوا معايا غادي نمشي للشكل وغادي نجيب واحد المعلم، هذا إيكغيك وهذا إكس. صافي إيكغيك إكس. وشنو غندير؟ غادي نسقط هاد العلاقة حيت بي زائد إغ زائد إف يساوي متجه منعدمة، وبالنسبة لبي هي هادي، وبالنسبة لإغ راه تتساوي إغ إن. إغ اللي تتكون دايزة من هنا راه تتساوي هاد إغ إن زائد إف، هيا عوضت إغ بإغ إن زائد إف، وهاد إف راه هي بقات بلاصتها يساوي صفر. غندير لا بروجيكسيون سيغ او إيكغيك. واخا شوفوا معايا، إلا هزيت هادي، شوف إلا هزيت بي هي هادي ودرت ليها الإسقاط على او إيكغيك متوازيين، ياك متوازيين وعندهم منحنى متعاكسين تندير ناقص، و بي شنا هي ام جي ناقص ام جي حيت بي هي ام جي. ولاحظوا معايا ار ان متوازية مع إيكغيك، ولا بغيت ندير لها الإسقاط وعندهم نفس المنحى دونك تندير ار ان نيشان. وبالنسبة لاف لاحظوا معايا اف، هاد اف هادي هي هادي كيف دايرة مع إلا سقطتها على إيكغيك، ها هو إيكغيك هو هذا، إلا درت لها الإسقاط متعامدين،
يعني راه صفر. الإسقاط ديال متجهة على واحد المحور متعامدة معاه راه صفر. ولاحظوا معايا اف هي هادي غندير لها الإسقاط على إيكغيك. دونك ملي تندير الإسقاط تنطيح في هاد الضلع هذا، وهاد الضلع شنو تيمثل؟ هاد الزاوية تيمثل لها السينوس حيت تيشوف فيها، وهاد الزاوية هادي راه هي هادي. دونك هاد الضلع تيمثل السينوس ديال بيتا، والوتر هو اف. دونك غندير هو اف فوا سينوس بيتا، وعندهم منحى نفس المنحى. إذا فاش درت الإسقاط جاني الإسقاط الفوق، إذا نفس المنحى. إذا هنايا اف فوا سينوس بيتا وهنا يساوي صفر. وهادي كاملها غادي تجبد منها ار ان، غادي تجبد ار ان من هنايا هي ام جي موان اف فوا سينوس بيتا. وعندنا ديجا سابقا ار يساوي ار ان فوا راسين دو ان بليس كا لا بيسونس دو. دونك غنديرو ار وغادي نحيدو هاد ار ان هادي ونديرو بلاصتها ام جي فوا ناقص اف فوا سينوس بيتا، وغادي نلقاو العلاقة ديالنا. وهذا ما كان. نتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو، تبارطاجيو الأصدقاء ديالكم. وفقكم الله، وإلى فيديو مقبل إن شاء الله.